ده هديه مني لكل واحده ما بتاكلش خضار ونفسها تاخد فوائد الخضار لجسمها، وفي نفس الوقت اولادها ما بياكلوش خضار وضميرها بيأنبها. انا هوريك ازاي تدي لاولادك فوائد كل الخضار ومن غير ما يحسوا، وفي نفس الوقت الاكل يكون طعمه خطير خطير خطير. تعالوا اوريكم بعمل ايه. مبدئيا الشوربه دي تقدروا تعملوا منها مرقه خضار زي اللي بنشتريها بره جاهزه، او تقدروا تعملوا بيها شوربه لسان عصفور. تقدروا تحطوها على اي نوع طواجن بتعملوه او اي صواني الرز، اي حاجه يا جماعه هتديها طعم خطير خطير خطير. اي نوع خضار عندك في التلاجة حطيه، بسله، فاصوليا، كوسه، جزر، بصل، فلفل رومي، توم، طماطم، كل الخضار اللي عندكم في التلاجة حطوه واغسلوه كويس قوي وصفوه. وبعدين حل على النار، واروح بقى منزله الخضار بتاعي كله اهو في الطاسه، في الحله سوري. دلوقتي بقى هنزل زيت زيتون، ده معزز طعم بالنسبه لي، يعني هو لو انتم مش عايزين تحطوه هو اختياري عادي جدا. وعندكم زبده حطوا زبده، عندكم سمنه بلدي حطوا سمنه بلدي عادي. اقلب بقى كله مع بعض واكون مجهزه ميه بتغلي، كرفس كمان على فكره. كل ما زودت الخضار كل ما القيمه الغذائيه زادت، الطعم بقى احلى طبعا. ملح، الاسود، الميه المغليه لحد ما تغطي الخضار. بعد ما تروح غاليه بقى كده اروح موطيه النار وسايباها على نار هاديه خالص ساعه بس كده. دلوقتي بقى هطفي عليها واصفيها واخد الشوربه بتاعتها. الميه اللي هتطلع من الخضار دي فوائدها يعني لا تعد ولا تحصى. دلوقتي بقى ايه، هروح واخده الخضار ده ومصفياه. طبعا انا عارفه ان ناس كتيره قوي هتقعد تقول لي طب انت كده فايده الخضار مش هياخدوها كامله وفوائده هتروح. بالنسبه لي انا بناتي بجد ما بياكلوش الخضار، بالنسبه لي ان هم ياخدوا بس الميه الفايده دي احسن ما مفيش. صدقوني صدقوني الطريقه دي احلى طريقه لاي حد ما بياكلش خضار. وعلى فكره حتى لو بتاكلوا خضار، مرقه الخضار دي اصلا بتحلي طعم الاكل، يعني جربوا كده حطوا منها على اي حاجه بتعملوها في الاكل، الطعم بيبقى خطير خطير خطير. الشوربه اللي طلعت دي تقدروا تحطوها بقى بعد ما تبرد في اكياس ثلاجه وتحتفظوا بيها. تقدروا تحطوها بتاعه التلج وتبقى عندكم مرقه، تستخدموها في حاجات كتير جدا بجد يا جماعه عالميه وهتدعوا لي. الشوربه دي هي اللي حلت لي ازمه ان عيالي ما بياكلوش خضار.